السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم ال constateur الجديد ديال بيغما اللي سميتو بيغما Live V1، يعني live، يعني النتائج او les résultats ديالو تيكونوا مباشرين في الموقع، يعني غير تيت constater الحمام عندك كتدخل الموقع كتلقى les résultats ديالك live، يعني بالخاتم ديالها ب la vitesse بالمسافه، يعني la résultat live، يعني ما كتساينش شي يكون شي triage اولا شي حاجة من هذا القبيل، يعني résultat live. وبالنسبة لهذا ال constateur ممكن تخدموا مع l'application ديالو اللي هي اللي تت synchroniser مع ال site باش كتشوف les résultats ديالك في ال site live. تيخدم بلا batterie، يعني كت charger وكتحطو، يعني تيبقى خدام. la charge ديالو كيشد تقريبا شي 7 ايام. Les magnétiques ديالو حتى هما يعني عادي، les magnétiques عاديين بحال les magnétiques اللي كتشوفو، يعني متوفرين في المغرب. يعني هاد ال constateur الصنع ديالو محلي، يعني في المغرب، يعني اي حاجة متوفرة لك في المغرب، يعني ما كتلقى لا مشكل لا حتى حاجة باش تقتني هاد les magnétiques اولا les plaques les tables ديال les constateurs. كذلك ما كيتكونش من بحال les constateurs التقليدية، كتلقى la plaque وعاد كتلقى ال constateur ديالو. هذا كتخدم la plaque فيها les constateurs وفيها كلشي، يعني هنا فيها كلشي. غنحاول ندير لكم واحد التجريب. اولا كتحل l'application ديالها، هي سميتها بيغما Live، كت connecter ها مع هذا، يعني هذا كيخدم بالبلوتوث، كت connecter ها بالبلوتوث. هنا كندخلو كنعزلو البلوتوث ديالنا، كنكون déjà دخلناه من هنا، كتكون déjà دخلتيه، كتجي هنا كتلقاه كت connecter معاه. Alors une fois كت connecta كتشعل البوله الخضراء. دابا نبداو ال constatation. Une fois كدوز صافي كتسجل، كنتي م connecté كتصيفط لك، ما كنتيش م connecté كيبقى داكشي كيتسجل حتى تجي تت connecter ها مع التليفون وعاد كيت synchronisa مع le site. يعني ملي كت connecter ها مع التليفون automatiquement كداكشي les résultats كتلقاهم في ال site مباشرين. دابا هنايا كانت هاد ال constatation عندنا الاولى، هنا ما عندناش الانترنت مقطوعة، يعني les constatations كدوز هنا كتسجل عندك هنا في التليفون حتى تطلق ال connexion عاد كيمشي داكشي لل site. بحال هادي هنايا، هادي déjà مشات لل site، يعني كتلقاها بالزرق مثلا، وهنايا اللي باقا ما مشاش في ال site كتلقاها بال gris. هنا le nombre de constatations اللي درتي اليوم، يعني العدد اللي ت constata عندك في هاد النهار. مثلا هنا عندنا جوج ديال les pigeons اللي ت constata و عندنا في هاد النهار. المهم كاينه الطريقة الاولى، هي ملي كتكونش connexion عندك في التليفون. نحاولوا نديرو واحد التجربة. ها هما ثلاثة ديال les pigeons ما كايناش الانترنت، غنطلقوا الانترنت جات automatiquement كيت synchronisa و مع ال site، يعني ما كدير حتى شي حاجة، هي راسها كت synchroniser داكشي مع ال site، تمشي كتلقى ال résultat ديالك live في الموقع. مثلا نحاولوا نقطعوا ال connexion، نخرجوا كاع من l'application، تقطعنا ال connexion، ما كتبقاش هنايا بولا بالخضر شاعله، كتولي بالحمر، يعني ما شي هذا constateur ما م connecté اش مع التليفون. دابا ن constater و شي ثلاثة اخرين. هنا ملي ت constater و هما دابا مسجلين هنايا في ال constateur. Alors une fois كندخلو l'application، خصنا الانترنت، كنت connecter او مع ال constateur ديالنا، automatiquement هادوك les constatations اللي درنا هما جاو ثلاثة. Automatiquement هما جاو كيتسجلوا هنايا، automatiquement كيمشيو لل site نيشان. في حالة ما كانش الانترنت تيبقاو يتسجلوا عندك غير هنايا. نحاول نقطع الانترنت. كذلك كيتسجلوا بالاجزاء من الثانية، يعني محقق، يعني حتى الساعة ال constateur تيكون déjà محقق، ما كتحققوش الجمعية ولا كتحققوا بال GPS ولا الماستر اولا شي حاجة من هاد القبيل. Automatiquement constateur ديما محقق مع l'application، مع les serveurs ديال ال GMT. انا نوريكم هنايا. المهم دابا هنايا constatéنا واحد 3، الا درنا طلقنا الانترنت automatiquement غادي يمشيو لينا. هما مشاو كلهم ولاو بالزرق، كلهم ولاو بالزرق، كانوا بال gris ولاو بالزرق. دابا غادي نحاول نوريكم les paramètres. هذه هي الساعة ديال ال GMT، يعني ماشي الساعة ديال التليفون، هذه الساعة ديال ال GMT ديال les serveurs GMT. هذه هي الساعة قلت لكم automatiquement كيكون محقق مع ال GMT. هنا la batterie ديال هاد ديال ال constateur، قلت لكم une fois كتكونيكتا معاه. الا كانت شي constatation déjà كاين هنا وانت ما كنتيش في الدار كان كيسجل راسو، ملي كتكونيكتي automatiquement كيدوزو ال site. مثلا عندنا واحد جوج ديال الحمامات مثلا بحال هكا، غادي يجيو في دقه واحدة، نديرو بحال هكا automatiquement كيتسجلو بنفس الثانية. بحال دابا هادي تسجلات مع 10:07:48.260 millisecondes. هنا في ال déclaration الثانية كتلقاها مع 10:07:48.871 millisecondes، يعني فارقين غير بواحد 600 millisecondes، يعني في نفس الثانية، حيت جاو كلهم، حيت بجوجهم تكونستاتاو في دقه واحدة. حتى هادو نفس تماما في نفس الثانية. هادي كنعاودو نديرو واحد test. هنا مثلا الا بغيتي تخوي هاد ال compte، supprimer داكشي اللي هنا، تتبرك على هادي صافي كيتخوى. ها هي صافي كيتخوى، ما تيبقى فيه والو، les constatations اللي كانوا déjà دازو كيتخواو. هادي في حالة كديرها الا بغيتي تخوي هاد ال constateur باش يبقاش عامر. اما les constatations راه déjà دازو لل site. وواحد الميزة اللي فيه مثلا les constateurs التقليديين كنتي ملي كتسالي course كتمشي دير constateur ديالك للجمعية كتخويه، هذا automatiquement راسو كيتخوى، يعني synchronisé مع ال site، يعني غير كت constatation كيكون الانترنت في التليفون automatiquement كيتخوى في الانترنت، يعني les données ديالك les déclarations ديالك كلهم كيمشيو للانترنت، يعني ما كدير حتى شي مجهود انت، ما كدير لا constateur ولا حتى حاجة، كدير غير حمامك نهار logement automatiquement كيتونلوجا عند الجمعية بالماستر ديالها وب l'application. بالنسبة l'application ديال اللي كتكون liée مع الماستر، كتكون application كتانستال في ال PC وال master ديالها تكونيكتا مع ال PC وكتتم ال logement عادي. ممكن télécharger ال PDF ديال ال logement ديال كل متسابق. بالنسبة لهاد ال constateur كيتشارجا ب chargeur بحال ديال التليفون type C. ال constatation حتى هي كتتم بطريقة عادية. La garantie ديال ال constateur مده ديال عام، garantie عام. هاد les magnétiques تما متوفرين على طول السنة، يعني ما كاين حتى شي مشكل في هاد الاقتناء ديال هاد les accessoires ديالو. صافي déclarations كيتمو بطريقة سريعة. غير كتحط هنا صافي، automatiquement كتاخد الساعة ديال الوقيته اللي تحطات فيه بحال هكا، الوقيته اللي تحطات كتاخد الساعة وكتسجل عندك، كتسجل في الماستر وكتسجل في التليفون وكتسجل حتى في الموقع، وال résultat كتلقاها مباشره. ونتمناو نلقاو الاعجاب ديالكم بهذا المنتوج هذا، يلقى الاعجاب ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.